السلام عليكم التلاميذ، كنبغيكم كاملين ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين، ديروا جيم وركزوا معايا في هاد التمرين هذا. دونك عندنا سوا لا فونكسيون اف دو اكس ايتيغال اكس كوب اكس على بيسونس 3 بليس 1 على اكس او كاري بليس 3 اكس بليس 2. السؤال الاول قال لك ديتيرميني لو دومين دو ديفينيسيون، يعني تحدد لنا دي اف. دي اف ايتيغال كوا اللي هي كان كسوا x appartient à df appartient R tel que x au carré plus 3x plus 2 خاصها يكون ديفيرون 0. دونك خاصني نجي نحل هاد المعادلة هادي. دونك نحل المعادلة باش نحدد لا سوليسيون ديالها. عندي لا سوليسيون ديالها هي R ما عدا دوك لي سوليسيون ديالها، حيت x مشات تساوي لا سوليسيون ديالها غيولي عندنا في المقام كيساوي 0. دونك خاصني المقام دائما ديفيرون 0. دونك x au carré plus 3x plus 2 تيكال 0 امبليك دلتا. نحسبو دلتا اللي هو بي او كاري موان 4 اش سي اللي تيكال 9 موان 4 فوا 2 اللي هي 9 موان 8 اللي تيكال 1 كبر من 0. داكوغ. دونك دلتا دابا هاد ليكواسيون عندنا جوج ديال الحلول، انا نحطهم مباشره باش خاصني نطولش الفيديو. يعني اكس 1 كتساوي ليا ناقص 1، اكس 2 كتساوي ليا موان 2. دونك شنو هي دي اف؟ هي ار مع هاد الجوج هذا مع هذا ناقص 2 ناقص 1. كنديرو بالترتيب الصغير للكبير. داكوغ. السؤال الموالي دابا السؤال الاول قالك حدد الدومين ديفينيسيون. السؤال الثاني قالك ديتيرميني لا ليميت ديال اكس طونفير ناقص 1 اف دو اكس. قالك اف اي كونتيني اون اكس 0 ايتيغال موان 0. يعني قالك حدد لي لا ليميت ديال اكس طونفير ناقص اكس ناقص 1. داكوغ. ليميت ديال اكس طونفير ناقص 1 ديال اف دو اكس. قالك هاد اف واش كونتيني في اكس 0 كتساوي ناقص 1. دونك نحسبوها. يعني ليميت ديال اكس طونفير ناقص 1 ديال اف دو اكس اللي كتساوي كوا اللي هي اكس أس 3 زائد 1 على اكس او كاري بليس 3 اكس بليس 1. دونك هنا ليميت ديال ناقص 1. داكوغ. اكس طونفير ناقص 1 يتيكال كوا هو الليميت ديال اكس طونفير ناقص 1. شنو هي هذه مطابق لها عرفتوها. يعني هي اكس بليس 1 فاكتور اكس او كاري موان اكس بليس 1 سير اكس بليس 1 فوا اكس بليس 2. دونك هذا غيمشي لينا مع هذا وغيبقى لينا كوا. غادي نعوضو مباشرة. عندنا الليميت باش نعوض غادي تمشي هذا مع هذا ونعوض ب ناقص 1 غتخرج لي اش هي 3. قالك اسيدي واش اف السؤال اللي تابع لهذا قالك واش اف كونتيني في اكس ناقص 0. قالك واش كونتيني في اكس 0 كتساوي ناقص 1. علاش واش كونتيني؟ ماشي كونتيني. علاش؟ لان ناقص 1 ما كينتميش للدي اف. هادشي علاش. كون كان واحد ما كينتميش للدي اف، كون كان دي اف حيت ما داخلش في الدي اف، خاص يكون داخل في الدي اف باش تكون كونتيني. دابا ناقص 1 ما داخلش، يعني كيقول لك هو ار ما عدا هاد ناقص 2 ناقص 1. دونك اف ماشي كونتيني في ناقص 1. دونك اف ناقص 1 لا ينتمي للدي اف، لا ينتمي. داكوغ. دونك اف ني با كونتيني. n'est pas continu en x0
كتساوي ناقص واحد. شو السؤال الموالي؟ السؤال الموالي قال لك 3 عندنا هنايا اف دو اكس كتساوي، وعندنا هنا اف ديال ناقص واحد كتساوي 3، وهنا اف دو اكس كتساوي اف دو اكس اللي هي اكس أس 3 زائد واحد على اكس أو كاري زائد 3 اكس زائد واحد. هنا شنو قال لك؟ هنا قال لك اودي سي اكس ديفيرون موان زا، يعني هاد موان زا مكاينش في هاد دي اف، فهمتي؟ دابا شنو هي دي اف ديال هادي؟ هو شرط عليك، قالك هادي هذا مكاينش. بالاول قال لنا وديرها اكس ديفيرون ناقص واحد و اكس ديفيرون ناقص دو، دونك هي ار. دابا دير في ار مع هذا ناقص واحد. دابا ديال دي اف ديال هاد ليكواسي دابا عندي سي اكس ديفيرون ناقص واحد، يعني خاصنا نحدو قدام ديفينسيون هي ار مع هذا ناقص دو عفوا. هادي ديجا هذا مبقاش داخل في ولا داخل في الدي اف. هادي هو ديجا قالك لنا سي اكس ديفيرون ناقص واحد. نشوفو هاد نكملو. دابا السؤال ديالنا شنو هو؟ السؤال الرابع كيقول لك، قالك ديتيرميني دي اف راه حددناه، قالك اي تي دي لا كونتينيو دو لا فونكسيون اف في اكس زيرو كتساوي ناقص واحد، واش اف برولونجمون باغ كونتينيوتي دو لا فونكسيون اف اون اكس كتساوي ناقص واحد. اي تي دي لا كونتينيوتي دو لا فونكسيون اف اون اكس زيرو كتساوي ناقص واحد. لا فونكسيون اف سابيل ان برولونجمون باغ كونتينيوتي دو لا فونكسيون دو اف اون اكس زيرو كتساوي ناقص واحد. يعني تبعو معنا de B. هذا هو حددنا نظام الديفينيسيون. دونك B ليميت ديال إكس تنفير ناقص واحد ديال اف دو إكس. اف دو إكس كتساوي 3 كتساوي اف ديال ناقص واحد. داكوغ، في هاد الحالة غنقولو اش امبليك اف كيدايرة اف كونتيني اون زيرو كتساوي ناقص واحد. قراها مزيان. السؤال الرابع قالك سي peut-on prolonger f par continuité en a est égal moins 2. peut-on prolonger f par continuité en a est égal، واش يمكن لينا نمدد f نمدد f اتصال a كان يساوي ناقص 2. السؤال الرابع يمكن ولا ميمكنش؟ احنا نشوفو دابا، نشوفو لا ليميت. تورد البال هاد المسألة هادي، عقلو عليها مزيان. شوف ليميت هاد ديال برولونجمون، ليميت ديال اكس طون فير موان 2 تيقال لي موان 2 ديال من؟ ديال اف دو اكس خاصها تساوي ليا ليميت ديال اكس طون فير اش ناقص واحد. عقل، هنا كاينه ناقص 2 وهنا ناقص واحد. واش يمكن ولا ماشي؟ واش يمكن نبرولونجي، يعني واش يمكن نمددها اتصال اكس أس 3 زائد واحد على اكس أو كاري زائد 3 اكس زائد واحد. داكوغ، واش يمكن نمدد هادي؟ السؤال ديالنا شنو هو؟ قالك peut-on prolonger f par continuité on a est égal à moins 2. واش يمكن نمددها ولا لا؟ على هاد المجال في هاد النقطة a est égal moins 2. نشوفو ليميت ديال اكس طون فير 2 في اليمين ديال اش؟ ديال اكس أس 3 زائد واحد تيقال كوا تساوي ناقص 7. لا موان 2، هنا موان 2 اللي هي ناقص 7. الله أكبر. دونك هنا ليميت ديال اكس طون موان 2 ديال اكس أو كاري بليس 3 اكس بليس 1
بليس دو عفوا بليس دو. هادي غتساوي كوا زيرو موان. داكوغ. دونك ليميت ديال هاد الفونكسيون شنو يعني ناقص 7 على زيرو مشال الليميت ديال اكس دو موان دو بليس ديال اف دو اكس اللي هي ناقص 7 على زيرو موان بليس لانفيني. واش يمكن نمددها؟ لا. دونك on ne peut pas prolonger f par continuité, d'accord? Continuité, on a égal moins 2. alors تي خوتي تبارك الله عليكم، ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين، وعندكم شي سؤال شي حاجه خلوها لي في الكومنتير.